والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. باسم جميع مكونات النادي نبغي نشكر الجماهير الغيورة اللي ساندتنا واللي وقفت معنا وقفة رجل واحد من بعد السقوط ديال الفريق إلى تحقيق المبتغى اللي هو الرجوع لقسم الصفو. كما كنشكر جميع المنخرطين وجميع الفعاليات ديال المدينة، ومن خلال الجميع نبغي نشكر رجال الإعلام اللي لباو الدعوة واللي بغاو يتقاسموا معنا أو يوضحوا من خلالهم نوضحوا للجماهير الغيورة المجموعة ديال الحوايج. كان بودنا ندير واحد المداخلة اللي ربما غادي نتكلموا على مجموعة المحاور. أعتقد العدد ديال الإخوان غادي يكونوا الأسئلة كثيرة. بغينا ندوي على الكرونولوجيا منذ تولينا المجالات ديال الاشتغال التقني. السيد المدرب هو حاضر. كنا غندوي على المالية، كنت كنتمنى يكون أمين المال حاضر. مركز التكوين سيد أمين المال حاضر. الله ريح السيد قالوا مركز التكوين، البنية التحتية، اللوجيستيك، الآفاق. كما كتعرفوا هو كاين الآفاق ديال الفريق، كاين انتدابات، كاين التدريب اللي غادي تبدا أعتقد غدا السيد المدرب راه، وكاين العلاقة مع الأب الروحي المؤسس اللي هو لو سي بي، والعلاقة مع الجامعة واللجنة ديال مراقبة مالية الفروق. كلهم هادو محاور. نتمنى في الأسئلة ديالكم أننا ندويو عليها. كما كتعرفوا استقالة ديال الرئيس والوعد اللي عطيناه كاملين. أنا شخصيا قبل ما نبدا الندوة أزف لكم خبر، هو أنني كان بودي نستقل أنا والرئيس خطرة واحدة. كان هذا الإشكال ديال الفريق غادي خصنا الهياكل كيفاش نصاوبوها، وخصها تجمع. واش دار لجنه، واش دار نقطه في جدول الاعمال ديال ارجاع الفريق، واش يدار جمع عام استثنائي. ولكن كانت المسافه هي كبيره، لان كما كتعرفوا الجمع عام كنا بغينا ندعوا الجمع عام استثنائي. كاين 15 يوم. الحمد لله حاضرين معنا مجموعه ديال الاخوان ديال المنخرطين. الا اتفقنا باش اننا ما نحترموش في القانون كمنخرطين كاملين ونديروه في اقرب وقت، انا اللي غادي نقول لكم أنا لن أترشح لأي منصب داخل النادي الأولمبي خريبكا، نكونوا واضحين. وسأستقيل. استقل اليوم إذا كنا الفرقة إلى جانب أمين المال، إلى كانت الفرقة غادي في هذا المنعطف نقدروا نمشيو بها الإخوان ونمشيو كاملين كمنخرطين ولا نصوبوا لجنة، لا نستقلوا اليوم. أنا اللي كنوعدكم به هو أن هذه السنة لن أسير داخل أولمبي خريبكا، وهذا فريق غالي علينا وعزيز علينا، وماشي بالضرورة نكونوا في الكراسي باش أننا غادي نسيروا ولا باش أننا نعاونوا. حنا غنعاونوا من خارج الكراسي. تمنينا أن المؤسس يرجع الفريق للمكتب المديري ويتم التعيين ديال الرئيس من طرف رئيس المكتب المديري. هذا قرار كيبقى ديال الجمع العام. كاين مجموعة المنخرطين 120 منخرط، هذا قرار ديال الجمع العام خصو حتى هو يدرسو. كاينه مجموعه النقاط اللي كنا كنتمناو اننا غنحطوها في الجمع العام. نتمناو ان تكون المصلحه اللي كتحكمنا كاملين هي مصلحه لوسيكا ولا شيء غير لوسيكا، لاننا في واحد المنعطف بدات لي ريكريتمون وبدات لونطرينمون. الفرق كتبريبارا، كيقولوا البطوله غتبدا في لودوز 9. اعتقد الوقت محتاج اليوم جميع المنخرطين وجميع الساكنه ديال المدينه وجميع الغيورين، لا من منابر اعلاميه، لا من منخرطين، لا من فعاليات ديال المدينه، لا من الشركه المؤسسه. الكل يلتف على الفريق من اجل انه يبدا بدايه ماشي بدايه متعثره، ويبدا غادي في الطريق الصحيح. اما نحن لسنا عبده الكراسي. ديك الساعه اللي غادي يجي ما يمكن الا نصفقوا ليه
ومرحبا به ويشتغل. انا الوعد اللي كنعطيكم الان انني لن اسير في السنه هذه اللي جايه هذه، لن اسير داخل اولمبي خريبكا. اقرب جمع عام الى ما استقليتش اليوم، اقرب جمع عام غير استثنائي خصنا نحطوا استقاله باش ندير الاشتغالات، لان اخلاقيا انا شخصيا كنقول اودي لي ريكروتمون خصهم يديروا بالسيد اللي غادي يتكلف، اللي غيجي يترأس هما اللي يديروا لي ريكروتمون. اما ما يمكنش نديروا حنا لي ريكروتمون ويجي السيد ونبقاو لا راه هذه لا. اذا كنتمنى اننا كمنخرطين كاملين الى جانب الفعاليات اللي تقدر تعطي يد الله ان نفكروا في الصيغه اللي تحمل المسؤوليه وتبدا تشتغل وما علينا الا نصفقوا لها. اذا الاخوان انا هذا الشيء ربما نقدر في الاجابات ديالكم تكون اسئله، ما بغيتش نبدا هذه العمليه. في الاسئله غادي نجاوبوا على اي سؤال واي حاجه شافوها الاخوان بغاو يطرحوها فمرحبا. الجمع العام تعطل لان ما هو مالي للتقرير خصو يسالي ويمشي عند الكوميسير كونت حتى هو باش يكونتروليه ويفيزيه، عاد يمكن لنا نحطوه. هذا هو الاشكال اللي عندنا في العقد ديال الجمع العام، هذا هو الاشكال اللي علاش حنا معطلين في العقد ديال الجمع العام. هذا هو المشكل اللي كاين. اذا الاخوان نتمنى ان في الاسئله نجاوبوا على مجموعه الاسئله. الا بغيتوا نبداو بالتقني، السيد المدرب حاضر يبدا يعطيكم البدايه، يعطيكم ما عرفتش بغيتوا تسميو هذا الموضوع كيفاش من في الاتصالات تبقى باش غيوعدني على شي حاجه هي ديالي. انا كاين انا كونفونسيون كتعطيني القد والقد منذ الازل، علاش غيجي دابا غيوعدني؟ اذا كاين شي حاجه عندهم ما يوعدنا. حنا كنعرفوا بان السكه مع السيبي كيعطي منحه سنويه تقدر بمليار و700. حنا كنطالبوا انها توصل 2 مليار، كنطالبوا انها توصل 2 مليار. وهادشي اللي كاين. يعني ما عرفتش انا ملي غنشد الموضوع. حنا ما يمكنش نكونوا بنو اسرائيل قلبوا على البقره وما لون البقره. حنا لحدود الساعه العلاقه عاديه الى ان يثبت العكس. النقطه الصعيبه اللي جات في البلاغ كتقول انه ممكن بحال اعاده فريق اولمبيك خريبكا للمؤسسه ديالو. اخوان هذا التصور ديال الاخوان في المكتب بغيتو تنبنيو علاش؟ ملي الرئيس غيمشي وانا غنمشي قال لك اخوان سيدي لا راه خصنا نبقاو، خصنا كيفاش نديروا الطريقه باش نشتغل، نحطوا النقطه الا بغا نوصل بالفرقه ياخذها. ولكن هذا قرار الجمع العام ماشي ديالنا، هذا المشروع حطوا الاخوان في المكتب. الجمع العام سيدو نفسي غيصادق على النقطه، دوز ولا ما دوزش هذا نقاش اخر. هنا غنجيو في الجمع العام وكل غيبان على حقيقته شكون اللي عابد من عباد الكراسي وشكون اللي راه باغي الفرقه تزيد، سواء يكون في المدرجات سواء يكون في الكرسي. هادشي اللي كنتفقوا. اذا الاخوان اذا استوفيتوا شي سؤال بالنسبه للبرنامج ديال الرئيس التسويقي البرنامج باش تخرجوا من هذا هو الطرح. السي الفادي انا احييك عاليا، هذا تصور وما كاينش شي فرقه في المغرب باش نقولوا ان الرئيس كيجيب مع طاقم ديال الشركات ديال الفلوس. كنعرفوا الواقع. الله يسلمك الاخوان الاخوان باقي ما تسالش. الله يسلمك بخير. كنعرفوا الواقع، كنعرفوا الواقع. هو باقي ما تسالش. هو باقي الاخوان شنو هو داخلين السي زواوي. ودابا كتاخذوا علينا عدم التواصل، ودابا هاد الخدمه احتراما للسيد المدرب واحتراما لينا الله يسلم بخير، وادخلوا ناقشوا هنايا وديك الساعه كالسي فادي. هادشي اللي كندوي فيه ربما كاين برا في المغرب كنعرفوا مسائل كيفاش تدار مكاتب. هذاك السيد الرئيس وهذا الشيء كنا ننادي به، وهذا الشيء كنا كنقولوا ما يمكنش. انا بدا شخصيا كنقول الرئيس ديالنا ما يمكنش، انا ما عنديش الفلوس، ما يمكنش نزيد رئيس اولمبي خريج. باش تكون واقعي ما يمكنش على الصباح. لا شوف لا مساعد من الشكار. لا شوف خريبكا الله ينجينا من الشكار. علاش وصلت الحال؟ كندوش من انا سنقول على الناس اللي كتجي كتشوف على قادره تجيب ناس ماليه شوف المؤسسات بس اسئله واضحه
23 منخرط كتعرفهم كلهم. حنا كنتمنى كان ملتبس هذا شخصي ان الناس المنخرطين يخليو لهم هاد الصلاحيه ديال باش يدخلوا ويترشحوا ويديروا. هذا ملتمس شخصي وغنقولوا في الجمع العام، ولكن راه في الجمع العام سيدو نفسي. ما كاينش شي واحد كيجيب ولا كيجيب معايا 5 الشركات ولا شي واحد. الا كاين هذا الراجل اللي كيجبد 2 المليار يجي اخويا انا نطلب هاد المنخرطين ونقول لك خليو هذا الراجل يزيد ويزيد ويحط 2 المليار السياره على الفرقه ويزيدوا على داك الشيء ونلعبوا ونبدلوا تا التصور ديالنا دابا نبدلوا معاك الاهداف. ولكن هادشي راه اللي عطا الله راك كتشوف. سواء غيمشي الجمع العام استثنائي في الرجوع ديال الفريق وهذا خصو ترتيبات اخرى، سواء اننا الاخوان غنعنوا على اللجنه ديال الترشيحات خصها تعلن، اما اللجنه تكمل هذا الشيء وتهيئ الجمع العام والناس تصاوب لائحه ديالها وتجي. انا اللي كنوعدكم في داخل هذه اللوائح اذا كان القرار الثاني ولا كيتخان انا والسيد الرئيس لن نكون في اي لائحه باش نكونوا واضحين ونخليو الناس تخدم باريحيه، حيت ما يشاع كله غلط وكله كذوب. حنا ما غنكونوش ماشي هروبا لان هذا واحد عطيناه وقادين به وعطينا شي واحد خلعه. اذا الا استوفيت الاخوان باسم جميع مكونات النادي واحد بغينا نخرجوا بواحد الخلاصه الان. دابا راحت سنه من خلال باقي الاسئله ديالنا نسيو شكون؟ ثلاثه الاسئله من خلال الندوه. لا شوف لا دابا كان بنخلص دابا المشاهدين والخلاصه غتاخذ الراس. شنو هو هذا ما يمكنش عطينا تصاوب واحد معاكم ركز معنا في نقطه. دابا انت من الناس اللي كتستقلوا دابا عندنا وفي نفس الوقت راه بدون مثلا هذا المكتب راه كاين واحد المشكل ما غيكونش الجمع العام، ما غاديش يكون الا بعد واحد كاين واحد السيروها واحد لوطراجي. شوف السي زوار، حنا في لوبي. شوف السي زوار، انا راه قلت واحد القضيه، انا باغي نستقل دابا باغي نخرج، وهذا هو اللي كنت جاي عليه انني غنسالي وغنقدم استقالتي. الا كانت المسائل غتمشي صحيحه نقدم استقالتي. انا الى الملتمس ديالي في الندوه غادي نخرجوا دابا كمنخرطين، سواء ما يسمى بالمعارضه ولا بدا، ونتفقوا نديروا واحد النهار نريحوا ونتفقوا ونجيو ويبدا الاشتغال وتكلم شي لجنه وتبدا خدامه وكذا. اهلا وسهلا. اللي اساسي كنقول لك هذا واحد عطيته للجماهير ونعطيه لهم. راه ما يمكنش نخرجوا نخليو الوثيقه في المجهول، راه ما نخليوهاش في المجهول. سواء الناس تحمل المسؤوليه وتشتغل، اللي كنقول لك ثاني هو راه ما غنتكلفوش اننا نشتغلوا حتى اخر السنه وتنساليو، راه ما يمكنش نديرو. شكرا. اذا صافي الاخوان لازم سيتاتيني لخص كل شيء. الوعد شنو وعدنا؟ انا كيلكو سوا الظروف جو كابابل دو مانتينير ليكيب لو بلو تو بوسيبل. لو سول اوبجيكتيف اللي نقدر نعطيه ما نقدرش كما ناخذ ولا قال لك خصنا نلعبوا في المستوى عالي وتشوفوا المعطيات اللي عندنا. البودجي اون فونكسيون دو ريكروتمون. الا ما كانش عندنا بودجي باش نجيب البروفيل دي جوار غتلعب على المانتير بلو تو بوسيبل. هذا هو الهدف. ما كانش الوداد راه عندها فريق محلي، الرجاء عندها فريق محلي وطني. دونك يعني ما كاينش لوسيكا خصها تشتغل لو طون. يفو دي طون بور لو كونستروي. اللي ما كاينش في الوقت ما راش فاهم والو. فهمت؟ كاين ناس كتجي وكتدفع ببطوله ولا 3 سنين 4 سنين في القرار تمشي. حنا الفور دابا تكلم سيفاسين بلا سيرول الترافاي دو باز راه جا معايا بلجيكا تخرج معايا. راه لي كاتيجوري راه غادي يطلعوا الهواة في دقيقه 101 مش عارف كانوا رابحين كانوا متاهلين. دونك غير قلت لك اونيفو دي ريزولتا حنا ونشرش في البروفيل دي جور لي الكبر ديال لوسيكا فريق كبير من التاريخ. هذيك لوسيكا فريق كبير. لوسيكا ما كانش كطيح في هذه الحسابات، كانت ديما من الاوائل، كانت ديما كتنافس على البطوله. واليوم ولينا كنشوفوا كانت ستابيليتي. دابا انت ما كانش كاين دابا هنا ستابيليتي. دابا كي غدير انت كون انا غادي وانا انستابل كنمشي فوق الماء. كون كان دابا الناس الاخوان كما لقيتهم العميداز عاضين ومحمرين على اسنا في الخاطر رجع وكل شيء، وانا راه كان عندي الفولكون راه جي فونسي ما عقلت حتى شي واحد اللي كريتيك واللي بغيتو، ولكن انا جي فونسي. دابا كي بغيت نفونسي وانايا وانا فراجيليتي الله يخليكم الاخوان كونوا شويه منطقيين. غير من تسولوني حسن العوان لا سيتياسيون الان غدا الامور تبدل ويجي كما قال السي باسيني لجنه قويه وداك الشيء. انا نتقوى انايا انا عندي اهداف كبيره مع لوسيكا. راه ما جاش باش نكون نكذب على الجمهور، بالعكس انا باغي فريق لوسيكا يكون كبر
لا لاعبا au niveau du jeu, là au niveau de la discipline, là au niveau tactique, là beaucoup de paramètres qu'il faut intégrer. car on verra ان شاء الله. كذلك الاخوان باسم جميع مكونات النادي نبغي نشكر جميع المنابر الاعلاميه اللي لبات الدعوه، ومره اخرى كنجدد لكم الشكر وكنجدد لكم الاعتذار الى صدق منا شي حاجه ولا كان غياب التواصل. حنا ان شاء الله نقول الله سبحانه وتعالى بما فيه الصالح العام خير هذا الطريق، وشكرا.